بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهداتنا الكريمات، نتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. أرحب بكم في هذه المتابعة لخبر المأساة الجوية التي وقعت اليوم، وهي عن تحطم الطائرة الإثيوبية في رحلة كانت متجهة من أديس أبيبا إلى نيروبي بكينيا. ونبدأ بالعناوين. فكما كان طبعا الخبر عاجلا اليوم، ووسائل الإعلام الإثيوبية تقول بأن ليس هناك ناجون من حادث تحطم الطائرة الإثيوبية. في صحيفة موقع الراية الإخبارية، هيئة الإذاعة الإثيوبية: مصرع جميع ركاب الطائرة المنكوبة وعددهم 149 شخصا، و8 آخرون هم أفراد الطاقم. في خبر آخر في صحيفة الأيام البحرينية نقرأ بمصرع جميع ركاب الطائرة الإثيوبية المنكوبة، وهم ينتمون إلى 33 دولة. إذن نفس الخبر المأساوي طبعا الذي ورد اليوم عن سقوط الطائرة الإثيوبية. وهيئة الإذاعة الإثيوبية أيضا تؤكد مقتل جميع ركاب الطائرة المنكوبة. وفي موقع عربي بوست نقرأ أن هناك قالت هيئة الإذاعة الإثيوبية إن مواطنين من 33 دولة كانوا على متن الطائرة المنكوبة صباح الأحد 10 من مارس. وأكدت الإذاعة الرسمية أنه لا يوجد ناجون من حادث تحطم الطائرة التي كانت تقل 149 شخصا، بالإضافة إلى 8 من أفراد الطاقم. الطائرة سقطت بعد 6 دقائق فقط من الإقلاع، قبل ساعات أعلنت شركة الخطوط الإثيوبية سقوط طائرة ركاب تابعة لها بينما كانت متجهة إلى نيروبي في كينيا. ورقم الرحلة كان هو IT 302، حيث تحطمت الطائرة قرب بلدة بيشوفتو التي تقع على بعد 62 كيلومترا إلى الجنوب الشرقي من العاصمة الإثيوبية أديس أبيبا. وأضافت الطائرة أن الطائرة كانت من طراز بوينغ 737-800 ماكس. الطائرة كانت قد أقلعت من مطار بولي في أديس أبابا الساعة صباحا، وقبل أن تفقد الاتصال مع برج المراقبة بعد ذلك بدقائق. يذكر أن الخطوط الإثيوبية هي الأكبر في إفريقيا ومملوكة للدولة، وهي من أكبر شركات الطيران في إفريقيا، حيث يبلغ أسطول طائرتها من حيث حجم أسطول الطائرات. قالت الشركة في وقت سابق إنها تتوقع نقل 1,000,000 راكب في العام. إذن نذهب إلى استكمالا طبعا للعناوين. فطبعا الخبر الرئيسي هو أنه ليس هناك ناجون في الحادث، نفس الخبر. إذن مع الأسف مصرع جميع ركاب الطائرة الإثيوبية المنكوبة. إذن هذه متابعة من مجموعة من المواقع. صحيفة القبس الكويتية أيضا طبعا 170 شخصا، 149 من الركاب زائد 8 من الطاقم. وملك البحرين في خبر يعزي الرئيسة الإثيوبية في ضحايا حادث الطائرة. إذن المؤكد أن ليس هناك أي ناجون من الحادث، وكما قلنا طبعا. وفي بوابة الأهرام نقرأ أن سفارة مصر بأديس أبابا تعزي ضحايا حادث سقوط الطائرة الأمريكية. التلفزيون الإثيوبي يؤكد على نفس الخبر الذي أوردناه، وهو عدم وجود ناجين بين من كانوا على متن الطائرة. في خبر تحت عنوان وزير النقل الكيني: أغلب ضحايا الطائرة هم من جنسيات إثيوبية. وحيث أوضح وزير النقل الكيني أن أغلب ضحايا الطائرة هم من جنسيات إثيوبية،
إذا كان هذا متابعة لأهم العناوين ومتابعة لآخر الأخبار. الطائرة الإثيوبية التي سقطت اليوم وكانت طائرة المنكوبة، والخبر مع الأسف الرئيسي هو مقتل جميع الركاب الطائرة، ولم يكن هناك أي من الناجين سواء من الركاب أو من أفراد الطاقم الطائرة. إذا إلى هنا نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى اللقاء في خبر آخر إن شاء الله.